رجعنا لكم في الجزء الثاني من حلقتنا اليوم لحد من ال week-end على 9، كالعادة ديما في الفاصل يطل علينا ولد الدار رستم بوهلال. وكي نقولوا رستم طبعا ما نجمو نقولوا sous-team الدار الكبيره، ونقولوا Confortex. مرحبا. نهارك طيب، ان شاء الله عام مبروك ثاني مره. مرحبا بالساده الضيوف، ان شاء الله نهارنا زين. واليوم عاد كيما تعرف. اليوم معنا le grand tirage مع Confortex، شكون سعيد ولا سعيد الحظ اللي باش تربح معنا ال matelas المزيانه مع Confortex، نكتشفوها بعد ديك شوية. لكن قبل هذايا خلينا نجيب لكم ونحكي لكم جديد. جديد زعما عنده شكون؟ جديد ما نجم يكون كان عند Liberta Voyages. كي تقول اوتيل بافضل الاسعار تقول libertavoyage.com. جديد مع Liberta Voyages، donc grâce à la convention مع شركة SCTN، مواطنينا بالخارج عندهم مفاجاة كبرى ومفاجاه ساره، تخفيضات توصل حتى تكشي 65%. donc اذا انت تعمل demande من عند Liberta، تطلبهم باش تروح في الصيف ولا حتى قبل الصيف زاده، والا بالنسبة للناس اللي في تونس وتحب تسافر من تونس للخارج عن طريق ال bateau نتاع شركة SCTN، تنجموا الناس الكل هذوما تتحصلوا على تخفيض يوصل حتى تكشي ال 60%. هذا grâce على الشراكة اللي تخليك تتمتع بالتخفيضات هذه مع Liberta Voyages. وفما cadeau مزيان برشا برشا من عند Liberta، واللي هو تنجم تربح un bon d'achat توصل قيمته حتى تكشي ل 100 اورو. الدلال الكبير هذايا donc مع Liberta ما يوفاش وما يتقصش، donc ديما عندهم جديد وديما عندهم التخفيضات، les promos والكادوات المزيانه. donc ما عليكم كان تتصلوا على ارقام الهاتف اللي موجودين اسفل الشاشة، والا تطلبوا على الرقم 71 905 656، والا طبعا تدخلوا على ال site web نتاعهم اللي هو www.libertavoyage.com. donc merci beaucoup Liberta Voyages عدلل هذايا للتوانسه اللي في تونس وللتوانسه اللي مقيمين خارج ارض الوطن. كي تقول اوتيل بافضل الاسعار تقول libertavoyage.com. الدلال مازال ما وفاش معانا في ال week-end، نشوفوا منا فينا شكون باش يدللنا يا شيف. شكون بخلافك يدللنا في ال week-end؟ لا، فما. شكون؟ فما فري Everyday، هو اللي يعطينا المنتوج المزيان، وانا باش نوريكم كيفاش تعملوا les torsadés feuilletées بالانشوه. كل منتوجات البحر تلقاو عنده، من المنتج المستهلك تلقاو عنده الحوت، اللحم، الدجاج، الفحات، معناها حاجة ممتازة على الاخر، وكله مقسوم المنتج للمستهلك. هو يجي في طريق سكرة كيلومتر 2.5 صفاقس. انا نقول لكم برا وزوروا وشوفوا المنتوجات المزيانه والحاجات البنينه، وتلقاو عباد معناها محلاهم في l'accueil نتاعكم، وتلقاو vraiment حاجات تتمتعوا بها، تشريوها بارخص الاسوام، معناها في متناول الجميع، puisque هو من المنتج للمستهلك. alors انا هذايا عملت l'anchois، رحيتها انشوه بالزيت، رحيتها مع كعبتين عظم، ورحيتها مع juste شوية زبدة باش نجم ما نفوحهاش، ما نحط لها حتى شيء. نجي ندهنها فوق ال pâte feuilletée، فوق الشطر بركه، ومن بعد نجي ونغطيها ببعضها كما تراو فيها هكا، نحاول نوصلها للحرف نتاعها. هذوما تو باش تشوفوهم كيفاش نقدهم، تقولوا صار هما هذوك اللي احنا ديما نحبوهم ونشريهم، ما نعرفوش كيفاش نقدوهم، با هذوك هما. alors انا نجي هنايا ونقسم ال bande على ثلاثة كيما تراو فيها هكا. اللي عنده roulette يمشي، ما عندوش roulette كيفي انا يمشي للسياغ يعطيه roulette، اسهل القصان بال roulette من السكينه. alors هوني نجي ونقصهم des bandes هكايا بتاع سنتي ونص كيما تشوفوا فيهم هكا، ومن بعد ناخو العجينة متاعي ونجي ونلهوثها هكايا ونحط في الطبق. هذوما يمشيو كوشة سخونة كالعادة 200 درجه، دوبا نرميهم في الكوشة نطيح النار لل 180. راهو مش تنجموا تعملوهم بال anchois برك، تنجموا تعملوهم بجبن مرياح، اي نوع جبن مرياح، كال sicilien salé والا بال gruyère يجيو بنان ياسر، والا تلقاو زاد اللوز عند Frais Everyday، تحطوا لوز مهروش وشوية ملح معاهم يجيو بنان برشا. انا نخليكم juste تشوفوا ال spot مع Frais Everyday ونرجعوا مع بعضنا. تلوج على فريشك والبنين واللي خارجين من ارض الخير، عنا في Frais Everyday الحوت الفريشك من بحره، والخضره والغلة ملمومه من ارضها المسقيه. والدجاج مفوح بفحاتنا الزمنية وتوابلنا مشمسة ومرحية وزيت الزيتونة extra bio من الزيتونة المعمورة والفواكه الجافة والمصبرات من أجود الأنواع. خلينا نبداو بحاجة. اليوم عملنا promotion في l'acajou. اي استنى نوريهم l'acajou 31 دينار و200 هكا هاو. اي شو l'acajou؟ للي تحب تعمل شو مخبي مازال bien sûr. اي تصور خرجه ولا شوف الاسوام عندنا في متناول. عندنا كل شيء، عندنا الانواع مثل الكاكاويه، البيضة، الحمراء، المصرية، المقليه، عندنا القطانية، عندنا الحمص، الزقوق وزادة، عندنا الزبيب، عندنا القلوب، الحمص انواع ب les calibres الكل. وعندنا الزبيب الاكحل. اي وعندنا الزبيب الاصفر زاده والعدس بانواعه. اي المحمص الدياري، كسكسي دياري، الملفوف والتشيش، خبز دياري زاده، البرغل. المحمص عندنا زوج انواع، محمص نتاع مرقه ومحمص نتاع خضرة. اي عندنا البسباس زوج انواع، واحد ليكس واحد البلدي العربي نتاعنا العادة وصلنا. عندنا زيت الزيتونه اللي تستانستوا به كالعادة ب 11 دينار لتر هكا هاو. ما تلقاوهمش الاسماء هذوما. عندنا ال variantes، المقصوص والعادي والزيتون الاخضر والزيتون الاكحل والمقصوص زاده الاخضر والاكحل الكبار. عندنا الزيتون اللي بالهروس. والاسعار ممتازة وتراعي المقدرة الشرائية، خاطر موادنا الكل من المنتج للمستهلك. Frais Everyday موجودين في طريق سكرة كيلومتر 2.5 صفاقس. مرحبا بكم وخليوا دبارتكم علينا. الدليل مازال متواصل يا جماعة يا اوفياء برنامج ال week-end. الدليل اليوم مع شكون زاد عندنا؟ اليوم عندنا مع Inter Meuble. Inter Meuble اللي عندهم اكثر من 14 points de vente متوزع على اغلب الولايات الكبرى للجمهورية التونسية، موجودين في تونس الكبرى، سوسة، المهدية، الحمامات، القيروان، بنزرت وجابس. وبمناسبة عيد ميلادهم 28 Inter Meuble تحط على ذمتكم un jeu mois du meuble، شهر الموبيليا من عند Inter Meuble، وين تنجموا تربحوا. oui تربحوا كي تعمروا قصاصه موجودة في les points de vente هذوما، قصاصه تعمرها وتحطها في ال bol، donc ان شاء الله اسمك يطلع في ال tirage باش تربح lot مزيان على الاخر وكبير من عند Inter Meuble. تربح بيت نوم وبيت صاله وبرشا كادوات اخرين من عند meuble Inter Meuble. donc ما عليكم كان تمشيو sur place تشاركوا وتعمروا القصاصه نتاعكم وان شاء الله تربحوا يا سيدي. نمشيو نعملوا طلع على spot نتاع ال Inter Meuble وشهر الموبيليا ونرجعوا نكملوا حلقتنا ونحكيو على تفاصيلها. تحب تأثث الدار ومازلت حايرة باش تختار؟ عليكم ب Inter Meuble، أفخم أنواع الأثاث وأحلى التصاميم، des tendances تكذب العين ومرات. وبمناسبة عيدها 28 Inter Meuble اتدللكم بشهر الموبيليا، أسوام هبال وتسهيلات ما تخطرش على البال، والتوصيل في الوقت وحتكشف بالدار. مع Inter Meuble ديما عندك ما تختار. نكملوا حلقتنا اليوم ونكملوا نشوفوا مع ضيوفنا شو محضرين لنا. محضرنا مدام سونيا الفقيلي، هي خبيرة في كل ما هو مجوهرات ورائدة من رواد وسيدات الاعمال المؤثرين في العالم، parmi 100 رائد مؤثر في العالم اليوم باش تعطينا في تونس. donc نتمناو نكونوا في العالم، وعلاش لا؟ نحن لها طبعا. donc باش تحكي لنا اليوم على les tendances نتاع les accessoires، les bijoux، شنو ال tendance، شنو اللي طالع، شنو اللي ماشي. خلي نسيا تعرف تعمل ال tri اليوم، تشد اكل ال box نتاع ال bijoux نتاعها تبدا تختار، هذا ما عادش موضة، هذا رجع. شو عندنا اليوم؟ لا هو très صعيب تعملوا مراة. خاطر كل قطعه مجوهرات عندها حكاية معاها وعندها معزه. voilà، واللي يشري مجوهرات مش كما نجم يبدل لون شعره، نجم يبدل حوايجه، mais عادة المجوهرات ماذا بينا نستحفظوا عليهم، mais مرة نخرجوهم ومرة نخبيوهم، وكل مرة كيفاش نستعملوهم. tendance. voilà، d'ailleurs tendance ما نجموش تكون هي فارضه روحها علينا، احنا ناخذ منها اللي يواتينا واللي حاجتنا بيه واللي يفرحنا، يعني مش خاطر tendance انا باش نتبعها. اما مثلا باش نحكيو على tendance 2022، توا ولات فما masterpiece، la grosse pièce، le collier. توا كي من هذايا تنجم تكون لابسه une robe très simple، ما فما حتى شيء، mais le gros collier اللي يظهر ويعاون برشا في اللبسه ولا في سهريه. يعني هي pièce واحدة en valeur. revisité ça tout. voilà، هي c'est une inspiration من التليله نتاعنا نتاع المهديه. d'ailleurs البرنوس معاها في طريزه نتاع المهديه، c'est toute une ambiance traditionnelle نتاعنا revisitée. يعني pièce هي qui s'impose، donc تغنينا على les bijoux en premier lieu. يساعد هذايا برشا في السهريات، في الخرجه، تولي مثلا تنجم تلبس une robe très simple، فهمت، لون واحد، لا imprimé، لا volant، لا حتى شيء، mais on porte un gros bijou، ça met en valeur une femme. يعني d'abord اللي راني عندي شخصية باش نلبس. هوني باش نوضحوا، juste وضح لي الفرق ما بين المجوهرات اللي هما les joailleries والاكسسوارات، وقتاش نقولوا مجوهرات وقتاش نقولوا اكسسوارات؟ به، مجوهرات مثلا كل ما يستعمل بالذهب، فهمت، وال diamant، وفي الاكسسوارات فما انواع. les pièces précieuses معناها وال يعني الحق انا غرامي نخدم بال les pierres naturelles، اللي هو un cran اقل من المجوهرات، mais نستعملوا فضه، نستعملوا voilà ال gold plated، ال plaqué or، اما نستعملوا اكثر برشا الاحجار. باهي، عندنا style اخر هذايا اخترته لنا مدام سونيا اليوم، هذايا شنيا؟ هذايا c'est le choker. le choker c'est la grosse pièce tendance، voilà، mais bon ما تبتيش الناس الكل، تواتي المراة d'abord عندها شخصيه، تقول لك انا نحب نلبس choker، تشوف اول حاجة في وجهي تشوف le bijou. وفي انا نحاول ديما نزينها، نعملها ب l'habillage de pierres كيما agate brodé، c'est notre spécialité، la broderie de perles، فهمت، ترى le mélange de pierres عليها زاد كيف كيف يزيد يعطيها قيمه. اما bien sûr مش على خاطر tendance العباد الكل باش تنجم تلبسها، يعني ما تنجمش تلبسها مثلا امراة رقبتها صغيرة والا قصيرة والا فما des rides، فما حاجات في ال morphologie نتاع المراة هي وحدها تعرف. اما هما c'est la tendance توا، le choker avec une belle broderie كيما عملناها احنا، broderie de perles، de pierres naturelles. نشوفوا التصويره اللي من بعدها. les compositions de collier، توا ما عادش مجبوره باش تلبس un seul collier ولا un seul bijou، تنجم تعمل composition de chaînes، de pierres، وكل تنجم تجبد كيما تقول انت الكناويته نتاعها وتشوف شنو اللي عندها الصياغة وتعمل voilà، تنسق. ça va très bien avec une robe، avec tout ce qui est masculin. هكاك كي تبدا مثلا un blazer هكا تنجم تلبس plusieurs compositions de chaînes. هذوما des chaînes، des sautoirs هكا. des sautoirs، تنجم بالقصير، من الطويل، شيء بال chaîne métallique، شيء بال pierre، كي يتخلطوا يعطيو حاجة حلوه، ونحطوا زاد معاهم حتى les pierres naturelles، donc يعطيو رونق لل tenue même si elle est masculine. نمشيو بيهم في الكاجوال اكثر. voilà، يعني حتى voilà هوني توا la tendance dépareillé، نلبسوا les grosses boucles d'oreilles. نقولوا احنا l'XXL، c'est la tendance في العالم الكل. مثلا هذايا كي تلبس من ال broderie نتاعها تهبط حتى لهوني et on fait le dépareillé، تنجم كعبه بكعبه، ça c'est la grande tendance. يعني مش مجبوره باش تلبسهم الزوز كيف كيف، لا، نعطيك face هكايا تبدا طويله. glamour و face اخرى. voilà، وواحدة qui met en valeur la boucle. وهذه مربوطة بلبستك، خاطر الطول نتاعها، est-ce que مربوط انت لابس V، un col officier؟ généralement هذوما ما يعطلوكش في حتى لبسه، حتى كان بال col، mais c'est vrai وقت اللي تبدا لابسين de gros bijoux ماذا بينا يعني حاجة plus simple possible pour les mettre en valeur، باش ما يبداش beaucoup de détails في المراه. يعني احنا كي نشوفوا المراة نحبوها حلوة الكلها، l'ensemble الكل، تبدا هي خاصة هي مرتاحه، خاطر قد ما هي مرتاحة في لبستها وفي les bijoux نتاعها قد ما هي elle dégage une beauté et elle dégage une assurance، ثقة في نفسها، ثقة في روحها. احنا كي نلبسوا les accessoires الصباح، اهم حاجة الصورة اللي ترجع هنا المرايه، من الصورة هذيك نخرجوا ب les énergies positives، نخرجوا براحه. يعني كل واحد فينا كي يخرج الصباح راهو قادم على نهار طويل عريض بحكاياته بمشاكله، donc ماذا به يتسلح بحاجة حلوه، بتصويره. تصويره مزيانه. اول تصويره. donc عندنا كما شفنا الزوز les boucles d'oreilles، واحدة قصيرة واحدة طويله. هنا عندنا الزوز طويل en XXL. نجمو conformes ونختاروهم. هذا par exemple مع brassière، مع حاجة هكا ديكولتي. مع brassière، مع une robe col V. l'essentiel ما ينجمش يكون beaucoup de détails على الكتاف، au niveau des manches ولا des épaules. يعطيك الصحة مدام. اي. صحيح. اي صحيح. يعطيك الصحة مدام سونيا الفتوي على النصايح هذوما في ال tendance نتاع tout ce qui est accessoires، les colliers و les bijoux. donc نجموا نزينوا بيهم رواحنا ويكونوا هكا en même temps branchés et وهكا عندنا une touche spéciale لرواحنا. نمشيو توا نشوفوا، احنا مادامنا في ال tendance، نمشيو نشوفوا ايش فما tendance عند شكون؟ عند اورما و les boutiques نتاعها. donc كان هذايا ال VTR الخاص ب les boutiques اورما. donc كان تحب تفرح بروحك، بالمسيو ولا بالمدام ولا بالصغيرات نتاعك، donc تنجم تمشي les boutiques نتاع اورما، تلقاو عندهم دبش نساء، رجال، وحتى الصغيرات زاد عندهم نصيب معاهم. donc ما عليكم كان تزوروا les boutiques نتاعهم في نابل، حمامات، سكره، صفاقس، وما تنساوش البوتيك الجديدة اللي موجودة في سوسة في سهلول. وزاد كيف كيف عاملين la vente en ligne. كيفاش تعمل vente en ligne اورما؟ donc حاطه على ذمتكم site web تنجموا تدخلوا عليه وتقضيوا قضيتكم الكل من عندهم en ligne، والا تعملوا bien sûr طلع على ال page فيسبوك et انستغرام اورما officiel. merci beaucoup اورما. انا نحب نشوف ونختبر قدرات شهرزاد هلال في الطبخ. كيما متاكدين من قدراتك الغنائية والفنيه، قدراتك الكوجينيه. الكوجينيه. شنو احوالها؟ ça va، معناتها نطيب، نحب الكوجينه، اما الماكلة تطلع بنينه كي نبدا عامله كيف وهكا ومخي رايض. والغزاله رايقه. اي، بلاش كيف ما يجيش. وعندي حاجه. تستدعنا على vocalise وكوجينا. vocalise وكوجينا يشبه. donc حاجة اخرى كنت تقولها لي. وكي نبدا ماكله مزروبه، نبدا مزروبه بالوقت تطلع بنينه. كي ناخذ راحتي ونبدا في عقلي تجي مش بنينه. تبدا اقل بنه، مش بنينه اما اقل شوي. اجي نمشيو نزربوا بحذا الشيفه تحية. يلا بسرعه. نعملوا طلع على الشيفه تحية. فما étape خلطنا عليها باهيه، طبتش حويجه en même temps en cours. الطياب فما كان الشمس ما نجموش نمسوها. الشمس ما نجموش نمسوها ابدا، اذا كانت تمس الشمس تغيب. déjà بحذايا. alors. هوني باش نوريك كيفاش تعمل le puits d'amour اللي هو نوع نتاع vol-au-vent لكن موديلو كبير. alors ناخذوا un disque نتاع pâte feuilletée نحطوه من اللوطه ديما نقلبوه، ومن بعد ناخذ un deuxième disque وناخذ اما emporte-pièce والا disque اخر، ونجي وندور هذايا، نقص الحلقة هذيا، نحي الوسطاني. نحي الوسطاني هو اللي مانيش باش نستعمله، نجم نستعملوه في حاجة اخرى اكيد. pâte feuilletée عمرها ما تلوح. bon نجي نبل ال disque نتاعي هذايا بالماء، ديما بالماء باش يلصق في بعضه، باش ما يتنحاش، مش زيت. باش اذا كان فما trace تاع فرينه، لا لا هي فيها زبدة déjà، نزيدوها زبدة تولي déjà ال feuilletage يزيها. ما ندهنوش بالعظم على خاطر العظم يخلي ال feuilletage ما يطلعش. يلصق يسكر لي ال feuilletage، وال feuilletage يلزمو يطلع. نجي ونقلبها ونحطها فوق اختها هذه باش نعمل بها vol-au-vent كبيرة اللي هي اسمها puits d'amour. puits d'amour voilà، اللي هي البير، والفورمه نتاعها تولي عالية كيما البير، ونعبيوها بالطبيعة. انا باش نعبيها fromage blanc من غوتا مرياح، معاها جبنه بيضاء من عند مرياح اللي بال sicilien ال poivre noir، معاها thon البدر، وفيها des crevettes من عند Frais Everyday. يعطيك الصحة يا شيف، نقعد نتبعوك مالا ولا كيفاه؟ اكيد. هذه باش تمشي الكوشة توا سخنتها 200 درجه، تطيب في السخانه 180، دوبا نرميها نطيح السخانه. واضح. ال pâte feuilletée راهي تحب السخانه برشا. donc وانت شنو تحب خلاف ال pâte feuilletée؟ نحبكم انتم. وشنو؟ نحب الاغنية، مادام قلت لك نحبكم انتم، نحب الاغنية، تجيب لي فنانين ونشوف نقول لك. هاي شنو تحب نغنيو مالا الشيف؟ عندك شي préférence ولا نشوفوا شهرزاد وحده تختار لنا حاجة؟ الصوت الحلو ما تقولوش غني لي حاجة، خليه وحده. لا تقول للمغني غني، بل له هكا. هذيك لا لا لني. قول لنا شنو باش تغنينا شهرزاد حاجة؟ والله حيرتني برشا بنه وبرشا تمخميخ، برشا بنه. نعملوا حويجه خفيفة كي. يلا يلا شنو نقولوا؟ شوف شوف يا حبيبي شوف، طلع في اسمعني اسمعني اسمع مني وشوف شوف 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 يا حبيبي شوف، طلع في اسمعني اسمعني اسمع مني وشوف، لا بدي تراضيني ولا بدي تحكيني، لا تصبحني ولا تمسيني ولا تمسيني، لا بدي تراضيني ولا بدي تحكيني، لا تصبحني لا تمسيني لا تمسيني، انساني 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 اعمل معروف. اعتزلت الغرام اعتزلت الغرام، يوم حبك جنني يوم حبك جنني، أنا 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 اعتزلت الغرام. الله برافو برافو. الله عطلتينا، الله عليك. صوت angélique نقولوا كيفاش، ملائكي. voilà صوت ماشي، صوت ملائكي بالحق والله، تهزنا لدنيا اخرى هكا، العالم اخر. كيفاش تحبوا الماكلة تطلع مش بنينه؟ قولوا لي قولوا لنا كيفاش الماكلة ما تطلعش بنينه. يعطيك الصحة شهرزاد. جماعة الغاديكا عندهم طنبوله، تحب تحضر على الطنبوله انت؟ من عند كونفورتي. نربحوا عاد وانت تموت على الربح. اي نمشيو نخلطوا على الربح. نرجعوا من بعد مدام. اكيد طبعا نرجعوا بحذا شيف فتحيه بعديك شوية. رستم بوهليل تعمل طنبوله واحنا ماناش حاضرين، مش حلو هكا راه. الدكتورة شهرزاد هي اللي باش تكون اليد البريئة اليوم. انا اليد البريئة يعني ما نلقاوش ما خير منك مدام شهرزاد. سعيد نختار. لا في العقل فيسا على شنو باش نعملوا طنبوله؟ على شنو باش نربحوا؟ اي قولوا يلا. باش نربحوا المتلة اللي هي المتلة نتاعنا نتاع كونفورتكس، اللي هي ال deux places. Orthosport. كيما باش نعملوا récap صغير انا السيدة فاديه في ال matelas. donc ال matelas Orthosport الناس الكل تعرفها بال design نتاعها، خاطرها distinguée على الاخر في côté design. يظهر لي كيما قاعدين تشوفوا design مزيان برشا، surtout avec les couleurs هكا fluo وين وحاجه شبابه شبابه على الاخر. Sinon كيما les matelas و les produits Confortex الكل antibactérien anti-acarien، وهذه حاجة مهمة برشا لينا ولعائلاتنا الكل، على خاطر نعرفوا ال climat نتاع تونس وتوا aussi avec la pollution ولات عندنا les allergies، donc حاجة ديما متحيره. donc هذايا يوفر لنا نقولوا احنا un minimum de protection par rapport à ça. شنو الاخر سي رستم؟ اهم حاجة في ال matelas نتاعنا اللي هي معمولة كلها مصنوعة بالموس اللي هو ال Magique 30 وال HR 35، اللي récap فيسا فيسا باش ما نطولوش على السادة المشاهدين، خاطر الناس الكل قاعدة تستنى في الربح اليوم. ال matelas نتاعنا هذه الكل voilà. ال matelas هذه معناها كما تشوفوا فيها ال design اللي موجود لهنا، des trous هذوما اللي هما في حد ذاتهم يعملوا l'effet d'un ressort، l'amortissement نتاع ال matelas باش تدوم ازيد وتكون هي مرتاحة بالكدا بالكدا. واحنا ك Confortex ديما نواكبوا في العصر وديما نمشيو براي السادة المشاهدين وشنو les besoins نتاعهم، شنو احتياجاتهم، وش خرج اخر ما صدر في العالم، bien sûr avec les experts اللي عند Confortex اللي ديما يجيبونا كان nouveautés. هذا معناه المتاكدين منه، معناها مشكورين، هذه كلمة معناها تتقال لل groupe نتاع Confortex، من الناس الكل، من الادارة voilà، من الاداره، من العملة، من الناس الكل، راهو travail en équipe هذاك باش تكون la grande qualité elle est garantie. Effectivement، وقت تبدا l'équipe كاملة متلاحمه مع بعضها من الزملاء الكل، فهمتني، باش نخرجوا un produit حاجة حلوه. ال matelas نتاعنا هذه من اهم الخاصيات نتاعها اللي ال tissu نتاعها كما كانت تقول فاديه anti-acarien antibactérien، لكن en même temps déhaussable. اي حاجة pratique برشا هذه وتسهل على العباد اللي que ce soit نساء ولا حتى على les jeunes couples ولا حتى عبد يبدا ساكن وحده، surtout الرجال ديما عندهم مشاكل في ال matelas، يقول لك كيفاش باش نغسلها، كيفاش باش نعملها. Mis à part اللي Confortex عندها déjà les protège-matelas pour les autres modèles de matelas، ال matelas هذه تنجم تنحي لها l'housse نتاعها، تحطها في ال machine à laver، تغسلها، تشيحها وترجع تلبسها لها. هذايا منين جاي ال côté pratique de cette matelas là. Effectivement، نزيد نقولوا ان شاء الله يا ربي كل عام واحنا حيين بخير، وان شاء الله العام هذا يدخل لنا بالفرحه والسعادة والربح. الربح ديما موجود يا صفاء، الربح ديما موجود. مادام معنا رستم و Confortex مادام عندنا الربح. Effectivement. هاي نعمل القرعة donc بتاعنا. باش نعملوا القرعه، باش الدكتورة باش تعمل لنا اليد البريئه. تفضل مدام. اي شكون زعما سعيد الحظ؟ حرك بالكدا بالكدا. الحظ. ايوه، باش يقولوا يربح ال matelas. فما اسمي في الوسط مدام شهرزاد قمر منيح. بالحق. انت شوف. زيد اسمي فما زيد. هي ورقة طاحت، نشوفوا لشكون ناديت هي لما حال. الورقة ذيك اللي طاحت مدام شهرزاد يظل لي عيطت لمكتوبها. زعما هيك وين باش نعرفها؟ هيا من هوني احنا في ال coin. اي هاي هيك هذيك ناديت مولاها ولا مولاتها. فاتن المصمودي. فاتن المصمودي، ان شاء الله مبروك عليك يا فاتن. مبروك يا فاتن. ال matelas اللي deux places هذيا اللي هي من عند Confortex، donc نجم تلتحق بنا للبلاتو تلقى ال matelas نتاعها، والا تتصل ب page Confortex تلقاو فيها numéro téléphone، والا اسفل الشاشة تلقاو numéro téléphone تنجموا تحصلوا على ال cadeau نتاعكم ال matelas المزيانه هذيا برشا اللي توفر هنا Confortex اليوم. يعطيك الصحة مدام شهرزاد، اخترت لنا سعيدة حظ اليوم. Donc نعاودوا نذكروا باسمها. فاتن المصمودي. فاتن المصمودي هي اللي ربحت ال matelas هذا. يا رستم حضروا رواحنا الجديد. Effectivement، تو باش ندخلوا. اي وين باش ندخلوا؟ في Confortex مش كان للنوم. Effectivement، توا ان شاء الله من الجمعة الجاية باش نبداو تو داخلين لل matelas ressort، وباش نبداو نعطيو les astuces نتاع كل matelas ونعرفوا بال les caractéristiques نتاع كل وحده. يعطيك الصحة رستم بوهليل سوتيما Confortex. Bien sûr ادخلوا على ال page Facebook Confortex officiel باش تلقاو les nouveautés الكل عندهم جديد. زاد كيف كيف بتلقاو les points de vente agréés par Confortex، خاطر مش اي point de vente مكتوب عليها، اهم شيء اي خاطر من بعد خاصة فما حاجة أخرى سامحني فيها، نزيدوا نثبتوا ماذا بينا للسادة المشاهدين هل les pages Facebook راهو. رانا ك Confortex عندنا page واحده، صحيح عندنا les revendeurs نتاعنا officiels، lorsque je dis bien officiels راهم agréés، معناها lorsque اللي باش ياخذ من عندهم garantie مضمونه. وما زلنا باش ندخلوا في برشا مشاكل ونعرفوا السادة المشاهدين في ال produit. ربي خرجنا من المشاكل. لا voilà، خاطر اجي نقول لك بالحق ça va دقيقة باش نحكيو فيها، هذه صارت برشا مشاكل. confusion. voilà، خاطر يقول لك هذه راي orthopédique، par contre اللي مثلا ماهيش orthopédique نتاع Confortex. donc المرة الجاية باش تفسر لهم رستم في الحلقات الجاية ان شاء الله. نقول لك هذا اللي قلنا فيه مشاكل باش نوضحوا للسادة المشاهدين. نوضحوا ونحلوا الحكاية هذوما الكل. donc كان فما اي تساؤلات باش تلقاو معنا الاجابة نتاعهم موجودة ان شاء الله في الاسابيع القادمه. احنا يعطيك الصحة ساعة رستم بوبلين، نتقابلوا ان شاء الله السبت الجاي ان شاء الله. يعيشك. donc احنا هكا نكون وصلنا لنهاية الجزء الثاني لحلقتنا اليوم لحد من ال week-end، فاصل قصير وراجعين لكم مع الفنانة العربية والتونسيه النجمة شهرزاد هلال في حوار جميل. جبن مرياح علاش ليه؟ انت الحرة بين نساهم، انت الفن وانت للاهم، تصنيفك تفوت قداهم وتشفيهم من نار القايدة. طيب نقلي ولا نشوي، معون كله ما يلصقش، فوق الغاز ولا في الكوشة، كي تغسل ما يتجرحش. هذا المعون وهذه أحسن جودة، خلي الناس تشوف ومعانا تعرف الفايدة، أحسن ما في السوق ليك والباقي العيلة، بيديك انتي تحفل وتمنى الميدة. OMS cuisiner autrement. يا اللي بيك فرحتنا تحلى بيك قعدتنا، والعشرة جمعتنا قوتنا في لمتنا. وردة سرنا المحبة. تن البدر صحة ونكهة وبنة، عرفتي توا سر تن البدر وهل يخفى القمر؟ جو البروموات والافاريات والدلال ما تلقاوه كان مع Tdiscount. Tdiscount توفر لكم أكثر من 10,000 articles بأحسن سوم في تونس. L'offre du jour, la friteuse électrique de la marque espagnole Chicotec en acier inoxydable d'une puissance de 3200 watts avec une option anti-odeur. Sans oublier qu'elle est facile à nettoyer. La friteuse Chicotec, le croustillant comme vous l'avez jamais goûté. Tdiscount أحسن سوم في تونس. بشرى سارة لمعتمرين في تونس وخارجها. ليبرتا تبدع في تكوين برامجها وتتحدى الصعوبات وتجمد الأسعار من جديد. للمزيد من المعلومات libertavoyage.com أو الاتصال على 71 90 56 56. ليبرتا للأسفار والسياحة، حجاجنا ومعتمرين في مم وعينينا. تعرف اوتيل ياسر مزيان، surtout الماكلة، surtout الماكلة ياسر بنينه. هاي والله ب 80 دينار. ها سامحني خويا، تحكي على الاوتيل هذا؟ اي. انا réserv يت ب 100 دينار. وانا كيفاش ب 105,000؟ كيفاش عملت؟ يا اخي ما تعرفوش Liberta Voyages، احسن سوم وافضل service. كي تقول اوتيل افضل الاسعار تقول libertavoyage.com. I'm nature. I'm free. I'm special. I'm unique. I'm Hurma. الدليل مازال batterie inox collection 32 pièces OMS ب 599 دينار وتنجم تخلص على 6 شهور. OMS, cuisiner autrement.